ها ولك مصطفى، شو تسوي؟ والله هذول الزوج جابوا هاي ذبوها يمه، وقامت الناس كل ما تطب للمحل تذب بيها، كل ما تطب للمحل تذب بيها. فدانا هم يتيم، اقوله إيه. يتيم، وراح اطلع من عندها واشوفه. يعني هاي مال ايتام؟ مال يتيم هاي. وانت ايش بيك يتيم؟ كان هم يتيم، كان شنو مو يتيم اني؟ لا، بهاي حقك، يعني ذا يتيم. أوه. ها. ها ايش بيه؟ ها شنو هاي؟ هذا زوجي وعلي الباب 10,000. هاي 10 ذابين. 10 والله. يا طلعت محمد. يوميا انت طلعت، هو انا يوميا 10,000. لا. وعلى الباب زوج بن زوج. ايش راح تسوي بيها؟ تشتري بيها بيت لو سيارة لو شنو؟ لا والله، اخذ بيها طميطات. شنو؟ طميطات، بتيتات. ايه. بصيله. ايه. اي والله، شو اسوي؟ شو اسمهن؟ بصيله، طميطات، بتيتات. ايه. اي والله، شو اسوي، وين تروح؟ واخذنا منها يعني طميطات زينات. بقت عندك بعد، يبقى وين شو اسوي بيها؟ خويرات وخويرات. شنو؟ خويرات. ايه. خويرات، هذا الصريوه، هذا الطويل، هذا يصير الملوح.